السلام عليكم فاميليا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد، وصفه جديده. اليوم ان شاء الله ما كايناش وصفه، غنشارك معكم تسافيره من كازا لاسطنبول تركيا. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا في الاشتراكات ديالكم و les likes. غنحاول نشارك معكم في هذه التسافيره كاع الايجابيات والسلبيات ليها، ونحاولوا نتشاركوا اللحظات ونخليو فيديو هكا زين ديال هذه التسافيره. مرحبا بكم. هذا هو النهار ديال التسافيره، يعني غنسافروا بالليل اللي صورت لكم فيه. صافي مشينا، جمعت ال bagage ديالي وداك الشيء، مشينا للمطار، قدينا الاجراءات، كلشي كان في الاول مزيان، كلشي بخير على خير كما نقولوا. وعندنا l'escale في اسطنبول، باش اسطنبول غادي نفوتو direct لطرابزون، وال bagage غيفوت direct من كازا لطرابزون. يعني الطيارة اللي غنبدلو ال vol في اسطنبول نركبو في طيارة اخرى باش نمشيو طرابزون. صافي قدينا مسائل ديالنا عادي، طلعنا للطياره كما نقولوا، كلشي كان غادي مزيان حتى كنوصلوا لاسطنبول وكنتفاجئوا انهم ريضونا وما طبعوناش باش ندخلوا اسطنبول. جمعونا كاملين يعني هكا كلشي وداونا لواحد المخفر، واحد البيت، واحد البيرو كاين في المطار، حتى كنتفاجئوا ان داك البيرو فيه كاع تقريبا الطيارة ديالنا كلها اللي جات معنا من كازا. كل مرة كيجيبوا دفعه، كل مرة كيجيبوا دفعه. قال لك باغيين يديروا معنا البحث. علاش؟ حيت كثروا بزاف ديال الناس كيحرقوا على تركيا، داكشي علاش كيحسبت لهم واش حنا رحنا حارقين. خاص يكون عندك ال billet ديال ال retour، وخاص ال retour، وخاص يكون عندك ال billet او لا ورقة بلي راكي كاريه او لا شاده شي دار. المهم كلشي خص يكون عندك هادشي كامل، وفي راكي ماشية وعند من غاديه. وما كيهضروش معاك نهائيا ب l'anglais ولا français ولا اسبانيا، كيهضروا معاك بالتركيه، surtout ما يعرفوك ماشي هنا، ماشي من تركيا، ولا ما تفهميهمش. alors دبري راسك وضربي راسك مع الحيط. المهم صراحة عندهم واحد التعامل قل من zéro كما نقولوا. ولكن يشوفوا يعني غير في اسطنبول، ولكن في بلاصة اللي مشينا والله زوينة وفيها بزاف ديال الحوايج. مهم فاش مشينا وصلنا قلنا لهم ها شنو عندنا، راه عندنا vol اخر باش نركبوا باش نمشيو لطرابزون. قال لك ماشي مشكل، راه الشركة هي اللي كتكلف بهذا الشيء والاخر. صافي بقينا معاهم، مشات علينا الطيارة حتى كنخرجوا. فاش خرج طبعنا وخرجنا، فاش خرجنا قلنا لهم راه ها شنو وقع، ها شنو وقع، يعني باش تعطيونا تجدوا لنا البي جديد. قال لك لا، شكون قال لكم هاد الهضره؟ هاد الهضرة ما كايناش. قلنا لهم راه لداخل قالوا لنا شنو، قال لك ما يمكنش، هاد الهضرة ما كايناش، وانت ما يعني راك خرجتي، راهم طبعوا لك بلي انت كاين في اسطنبول، يعني ما يمنعش انك تمشي ترجع لديك البلاصة الاخرى. صافي يعني تضطرينا اننا نديرو billet جديد، وداك ال billet اللي غنديروه كما نقولوا بعيد على يعني 2 سوايع تقريبا ولا 3 سوايع عاد تمشي له، عاد تقدر تطلع تما كما نقولوا. يعني ال bagage صيفطوه وحنا بقينا، كنا ماشي مشكل. فاش جات الطيارة ديالنا مشينا في الطياره. فاش نوصلوا لطرابزون كنتفاجئوا انه ال bagage ناقص. فاش مشينا هضرنا معاهم قال لك طيارة عمرات، استناو حتى ل8. يعني بحال قلتو حنا وصلنا مع 5 وهما قال لك لا حتى ل8 وغيجي ال bagage اللي ناقص. حنا كنا دايرين واحد ال système، واحد ال programme متبعين عليه. في الاخر اضطرينا اننا نتسناو حتى ل8. يعني كنا دايرين واحد ال système اننا كي نوصلوا لطرابزون غنشدو نمشيو لايدر direct وتما نباتو باش الصباح نعيشو كاع الاجواء، وهكا بحال هرسونا داكشي. ولكن بالعكس عادي يفوت داكشي كله زوين. تسنينا ال bagage ديالنا حتى جا. وحاجه اخرى، حنايا عاوتاني كما حنا كنا من قبل اننا شادين l'auto ولا طوموبيل، يعني كاريين déjà طوموبيل اللي نقدروا نتحركوا بها فين ما بغينا نمشيو، صباح، في الليل، في النهار، يعني ما كانش اللي يهضر معانا. وهذا الشيء اللي كان، استنينا حتى ل5 كيوصل ال bagage، مشينا كلينا، ومن تما كاين قصدنا ايضر باش نكملوا الطريق ونكملوا الجولة ديالنا. صافي وصلنا، مشينا كلينا، حيت صراحة كان فينا الموت ديال الجوع. صافي مشينا كلينا كما قلت لكم، خديت انا طبق ديال البرغل والكفته. صافي موراها كنا شدينا الطريق باش نتحركوا نمشيو لايدر، وهذه هي الطوموبيله اللي كنا خدينا. صراحة جو تركيا كيجيب الجوع. كنا ريضنا في واحد station ولا في واحد البلاصة الباحة استراحيه، خدينا بيتزات اللي كليناهم، وتما شدينا الطريق للدار اللي كنا كاريين من قبل. هذه هي الدار اللي كنا كاريينها. صراحة عندهم داكشي متيول هكا ظريف و cute وكذا. المهم كنا خدينا هنايا mini villa اللي كانوا فيها شي 4 البيوت ولا 5، مفرشين مقادين، salon، balcon، داكشي كله. هنايا كنت نوريكم الاجواء، حيت التسافيره اللي سافرنا كانت هاد المدينة ولا هاد المدن كاملين اللي غنشارك معكم كاينين في الشمال ديال تركيا، سما البحر والجبال وكل شيء داير بها. صراحة واحد الرحلة صراحة دازت زوينه، داكشي علاش حاولت نشارك معكم. في الاول انا والله ما كنت باغا نشارك، كنت كنحط غير هكا des reels، نبوستي هكا les trends وهكا، وبزاف الناس اللي قالوا لي علاش ما صورتيش وديري لنا فيديو في يوتيوب ومنا، وقلت علاش لا، نحاول نقاد لكم نقدهم لكم فيديوهات. نتمنى هاد الفيديوهات ما يجوكمش طوال. هنايا كنوريكم المناظر، الصراحة ما بان والو في الظلام، ولكن كلشي غادي يبان في الصباح، حيت كنجيو بالليل ما كنردوش كاع البال شنو راه داير بينا، كنشوفوا غير الطريق. ولكن صراحة الصباح ديما كندهشوا وكل بلاصة كتنسينا في بلاصة اخرى. داكشي علاش حاولت انني هكا نجمع لكم فيديوهات ونشارك معكم باش نتوما تعيشوا معايا هاد اللحظات الزوينة ونخليو واحد البصمة في هاد المدينة ولا في هاد البلاصه. كيما نقول، صراحة المنظر غزال، تقولي غير نجلس في ديك البلاصة وما نمشي حتى لبلاصه اخرى. كان هنايا كنا مشينا باش نفطروا، وتركيا سما بحال قلت لكم جايين في الشمال، يعني بحال قلتو الاغلبية كلها، ماشي الاغلبيه، هي كلها عقابي ولا طلعات بحال هكا. غادي نمشي واحد البلاصة نفطروا فيها، غادي نخليو الطوموبيله لتحت وخصنا نطلعوا على رجلينا، حيت ديك البلاصة ما فيهاش الطريق، يعني ديك البلاصة ضيقه، يعني خصنا ضروري نطلعوا على رجلينا. طلعنا قريبه واحد 20 دقيقة وحنا نتمشاو في واحد الجبل باش نوصلوا لواحد المنظر اللي غزال غزال، يستاهل صراحة حتى نص ساعة على هذاك المنظر اللي فيه. هنا صراحة كيلعبوا بزاف على la décoration في القهاوي، على بزاف د الحاجات، يعني بحاجات بساط. غادي تشوفوا معايا في فيديوهات بحاجات بساط رادين واحد الحاجة بواحد اللمسة اللي ناضيه كما نقولوا. صافي، هذا ما كان. هما كما نقولوا عندهم فطورات ديالهم ماشي كيما هكا مولفين حنايا، عندهم داكشي بزاف كيعتمدوا على المعجنات، يعتمدوا على الحوايج ديال القلي بحال هكا، فهمتوا. والحاجة اللي اثارت الانتباه ديالي انه داكشي bio، يعني داكشي طبيعي 100%. كيصايبوا ال confiture، بزاف الحاجات، يعني بداكشي ديالهم، يعني كيكونوا داكشي طبيعيين، يعني بحال ال confiture، المشماش، كذا منا، كلشي داكشي طبيعي 100%. هذا هو المنظر الجميل على من فتحنا نهارنا وصباحنا وفطورنا. عندهم داكشي منوع بزاف، عندهم عادي انهم يفطروا بالحرور بحال هكا، دايرين داك الحرور الصغير اللي كيكون مجفف كيعمروه باللبنيه. المهم داكشي عندهم bizarre ولكن عادي، بالعكس هاد الحوايج زوينين هكا. زوين انك تمشي تعلمي ولا تعرفي على واحد التقاليد اللي ماشي ديالك، تعرفي على بزاف الحاجات. صراحة انا استمتعت بزاف هاد الرحله، ونتمنى انه الاعوام الجاية نمشي لبلاصات اخرين اللي نقدر انني نستافد في التقاليد وفي حوايج اخرين ديال دول اخرين. صافي، من موراها كان عندنا خصنا نمشيو نكملوا الجولة ديالنا، وهنا غنمشيو للتيليفريك. خلصنا في الاول وكتدخلوا باش تركبوا هنايا، وهذه غادي تطلعنا فوق من المدينة اللي غادي نشوفوا واحد المنظر اللي هائل واعر صراحة بزاف. كتدينا كتحطنا فوق بحال قلتي فوق واحد الجبل، وتماك فين كاين مغامرات اخرين، كاين قهاوي، كاين مقدر تقداو من هكا كيما نقولوا هدايا وداكشي. هنا فين كيطيروا ديال الباراشوت، وهنايا غادي نمشيو في الزحليقه. كاينه يعني activité اخرى، كطلعوا بحال قلتو كما قلت لكم بالتليفريك، وهنايا غادي نمشيو نضربوا دوره بهاد الزحليقه. صراحة زوينة بزاف، كتعيشي هذوك اللقطات ديال الطفوله، صراحة شي حاجة واعرة ومغامره جديده. سما هاد السبيكه كتديك كتمشي هكا كدورك دوره وكترجعي للبلاصه اللي ركبتي منها فاش ركبنا هاد الزحليقه. موراها كنهبطو، كتمشي تساري في داك بحال ال village الفوق صغير، فيه البيت المقلوب، فيه بزاف د اللعيبات، القهاوي فيه، المهم كاين بزاف د الحاجات. صافي، موراها كنا نزلنا عاوتاني بالتليفريك و هبطنا، مشينا تمشينا، مشينا درنا شويه. صراحة الجو ديال تركيا بالليل راه شي حاجة صراحة ناضيه. راكو عارفين الناس ما كينعسوش بكري، كيبقاو مخدمين داكشي الليل، وبزاف د الحاجات عندهم الحوايج امنه. بنادم مخلي الزاج ديالو هكا كاين، يعني محل مسدود ومزاج normal. موراها مشينا للدار اللي كنا كرينا، انا ندير لكم دويره فيها. هنايا كاينه الكوزينة. انا راه كنبقاش كيعجبوني دوك المواعن ديالهم، نكتشف وداكشي اللي مريض بشي حاجة راه باين. المهم عندهم داكشي متيول، راكو عارفين. صافي هادشي اللي كاين. من موراها كاين هنا البالكون. حيت الديور كيكونوا مفرشين، يعني بحال قلتي كيكونوا بحال ساكنينهم، وفاش كيبغيو يكريهم راهم كيخرجوا باش كيخليو لك داكشي زعما نقي ومقاد ومريقل. هنا خرجنا باش نتعشاو. صراحة انا وليت مدمنه على هاد الطبق ديال الكفتة والبرغل، وكنت كندير به ساندويتش مع الخبز كيجي صراحة واعر. موراها مشينا درنا في شوارع ديال تركيا، مشينا لقينا هاد الحلوة كتباع بزاف صراحة عندهم، وعجبني هاد المنظر ديال الابريق ديال الشاي ديالهم، صورته لكم. من بعد كنا رجعنا للدار نعسنا، والصباح مشينا باش نفطروا باش نكملوا الجولة ديالنا. موراها قررنا ان نطلعوا لقمة اوزونغول اللي صراحة منظر ديالها خرافي، الراحة النفسية صراحة كاينه في ديك البلاصة، لا في الطريق ولا البلاصة اللي وصلنا لها. واحد المناظر تقولوا راكم في سويسرا، ما راكمش في تركيا، وغادي تشاهدوا وتشوفوا داكشي بعينيكم. صراحة ما شاء الله وسبحان الله، حيت بصح كاين واحد المناظر تما اللي ناضيين. Pişmansam yüzünde yoktu, geri kaydım gelesen. Seni onsuz bağışlamayacağım son. Benden her bir akan yaş sana göredir ama Nedir sevmek başa düşmez. صراحة كتحسوا راسكم في شي بلاصة ديال شي رسوم، ديال سبيس تون، ديال هاد الحوايج. يعني من جينا هنا حسيت بحال هاد الاحساس، ما عرفتش علاش، ولكن يقدر يكون تشابه البلايص. O sevdiğin o da sen. Unudarım seni ömürlük. Düşmersen ya da sen. Get bir defeni dönme geri. O sevdiğin o da sen. Ömürlük düşmersen ya da sen. Get bir defeni dönme geri. O sevdiğin o da sen. صافي هنايا قررنا اننا نلعبوا ال zip line، اللي هي هادي. يركب لينا ديك الكسوة ولا داك الشبكة ديالو، وغادي يدفعنا من هاد الخيط حتى لواحد الخيط كاين في القنت ديال الجهة الاخرى، كاين تما واحد السيد هو اللي غادي يشدنا. صراحة هنايا المنظر رهيب واعر ما شاء الله، شو سبحان الله. يعني واخا كيما نقولوا كي نكونوا هكا الفوق راكو تشوفوها normal وعجبكم الحال، بصح ماشي كيما سما بحال قلتو بهاد zip line، يعني كتعيشوا بواحد المغامرة وحده اخرى. يعني تشوفوا المدينة اللي رحنا حنا فيها من الفوق تقريبا كاملة. صافي هنايا عاود كيوليو يشدونا من جهة اخرى ونوليو عاود نهبطوا. موراها لعبنا المرجوحة العثمانية، واللي صراحة حتى هي رهيبة بزاف، زوينة بزاف بزاف بزاف، وهي مغامرة، كانت مغامرة كبيرة صراحة. بالنسبة للمرجوحه العثمانية كيلصقوا لنا هادو، كيطلعونا كما شفتوا في الاول كيديروا ديك الخشبة، من بعد كيحيدوها وكيطلعونا بهذاك السلك الفوق، كيطلعونا يطلعونا يطلعونا حتى الفوق وكيطلقونا. هي في الاول صراحة صعيب، هو في الاول كيكون عندك واحد الحماس زوين، ولكن من بعد كما نقولوا كيمشي داك الحماس. فاش كيطلقونا عرفتي راه واحد الخوف صعيب بزاف، ولكن صافي من بعد كيرجع فيك داك الحماس، صافي بحال قلتي كتحداي الخوف وداك الشيء. هذا ما كان المهم، عشنا واحد المغامرة اللي هي زوينة. صافي من بعد اختي صافي بدات كتطلق يديها normal، ولكن انا صراحة ما قديتش، ولكن صراحة داك الشيء داز زوين. موراها مشينا تغدينا، شفتوا صراحة ابسط الحوايج مزوقين بهم كما نقولوا البلاصة. اكيد الحمص واللبنيه. مورا ما تغدينا غادي نهودو هذاك الجبل اللي طلعنا ليه دابا باش نمشيو نكتشفوا بلايص اخرين ان شاء الله. غنحاول هذا الفيديو ندير فيه 20 دقيقة. الا سالينا التصافيره هي هذيك، ما ساليناش الجزء الثاني ان شاء الله. هنايا فاش وصلنا للمدينة لقينا الاذان ديال المغرب كيودن، هبطنا صلينا في واحد الجامع. سبحان الله عندهم الجوامع يعني لاعبين عليهم بزاف، وكل جامع اصلا كيكونوا قراب لبعضياتهم وكل واحد والديكور ديالو. وانا اصلا مصوره لكم هادوك الجوامع، بعد نحطهم لكم، صورتهم لكم حتى من الداخل اللي الاغلبية دخلنا لهم، صورت لكم من الداخل. عندهم داكشي صراحة زوين و راكم عارفين. المهم انا راه كنحاول نشارك معكم اللحظات وحتى الجمال ديال المدينة. بزاف د الفيديوهات صراحة ما حطيتهمش، غنحاول نحطهم لكم في شي فيديو بوحدو، المناظر كاملين اللي كاين هنا. كنا خصنا نتعشاو ساندويتشات وباش نقدروا نكملوا الطريق. Okay. Tomato Tomato, and salad. One for me. Salad, marul. Yani lettuce. No. Yes, Inside. lettuce. Yes. Lettuce. Yes. Okay. Okay. That's me. No. Yogurt. Ketçap et mayonez. Okay. Bir bakayım kaç etti. Bir tane çeyrek. Ketçap mayonez. Okay. And you? İki dürüm bir çeyrek. Üç çeyrek. One. No ketchup. No ketchup. Another one? Yes. Another Okay. one. All of them. Okay. صافي لا. بالحال. ولا غير ما ديرش كيتشوب. Ketchup yok. Okay. Ketçap yok. It's Turkish. Bir tanesine ketçap yok abi. Hepsi bu kadar. Başka? It's done? Or Me this one. This one? Yes. Bread. Yes. It's two. So You me want everything. Tomato, salad, onion, everything. Okay. Two. Three bread. No. Two. Wrap. Two. Just two. Tamam. Sandwich, two wrap and two. İki, üç, dört. صراحة في اللغة حسن عواننا معاهم وحسن عوانهم هما معنا، بقينا كنهضروا معاهم في واحد اللقطة بالحركات. صافي هذيك هي، تحركنا، كاين اللي كلا ساندويتشات ديالو صراحة في اللوطو. صافي مشينا باش نمشيو l'appartement اللي كنا كاريين، حيت تابعنا نهار في الغد ليه واحد المغامرة جديدة ونهار جديد. فاش مشينا لقينا هاد السيدة صراحة ظريفة ظريفة بزاف بزاف، وسبحان الله كيما نقولوا حنايا هكا تدخل الخاطر وداكشي. كانت كتزيدنا الحطب لهاد ال cheminée ديالهم. كما قلت لكم من نكونوا جايين ماشي نباتوا في واحد البلاصة، الاغلبية نجيو بالليل ما نشوفوش واش راه داير بينا، نشوفوه غير الطريق. بصح الصباح سبحان الله كنتدهشوا بديك الحاجة، بداك الجو اللي يكون داير بينا وكذا. صافي هذه هي الدار الصراحة اللي كنا كرينا، appartement. الديور ديالهم عاديين، بحال قلتي عصريين وتقليديين كيما موالفين نشوفو في الافلام وداك الشيء. صافي البيوتا داك الشيء كامل كيما الافلام. صافي هي هذيك، مشيت كيما نقولوا الفعايل اللي فيها، مشيت بقيت ندبر على المواعين وداك الشيء اللي كاينين في الكوزينة وندير لكم دويره. صراحة عندهم داك الشيء cute وزويون تاع الشاي والقهوة، اللي فيه شي بليه راها فيه. المهم مشيت صورت لكم، صراحة عندهم داكشي متيول وزويون وهكا بسيط. المهم كنبقش لكم في المواعين باش تشوفوا معايا شنو كاين. صافي هنا كيحطوا لكم اتاي وداكشي زعما باش تفطروا، ولا كنتو غتقعدوا زعما مده باش تاكلوا داكشي. ما حنا كنا نمشيو غير نباتو صافي، يعني غير نمشيو نعسو. صافي هنايا كنت كندور ونقلب هما، حيت الشركة ديال بيم ديالهم يعني تركيه، عندهم بزاف دوك المستلزمات ولا اللي كيزوقوا بهم هكا في الكوزينة وداك الشيء. موراها مشيت باش نسخن الساندويتش ديالي حيت لقيتو بارد. وشوفوا معايا تبارك الله هاد الساندويتش قداش عندهم، سبحان الله الخبز ولا الباغيط. المهم ما عندهم كاينش خبز الدار، عندهم خبز الدار هو داك اللي بحال ديال الشاورما وخبز طاكوس، هذاك هو خبز الدار ديالهم. وهذا خبز المحل اللي هو عندنا خبز الحانوت ال boulanger. شوفوا ال boulanger قداش كبير وقداش عريض. المهم هذا غادي درك نديروا له واحد المحاولة، شي يدي قداش وهو قداش، غادي نحاولوا نسخنوه في هذا الفران. عندهم الصراحة بعدا كاين باش تشوفوا الشحاطه فم الباب. كي تجيو داخلين للدار خصكم ضروري تلبسوا نعاله ولا قرقابه وتخليو السبرديلات كاع برا برا، ماشي حدا الباب، ماشي زعما تتبلعي الباب وتحطيهم مور الباب، لا، تحطيهم برا وتلبسي تما القرقابه وتدخلي. صافي، هنا بان لي هذا ما سخن ما والو. صافي، مورا حليت واحد الدفة، ها هي غادي نوريها لكم. دخلتو سخنتو، واكيد اي اكله عندهم سبحان الله كيرافقوها هكا بداك الايران، هو زويون يعني عادي بحال اللبن مالح. صافي، كنت نعست وضربتني الفيقه، كتسمعوا غير داك التسرسير ديال اللي كيديروه في العنق ديال كسميتو نتاع العجل هو اللي فيقني. وفقت كنلقى هذا المنظر الجميل، صراحة ما شاء الله سبحان الله، واحد الجو صراحة ناضي. صافي، غير زاد شوية طلع الحال وبقات الحوايج كما نقولوا كتزيد تزياد. المهم انا صراحة بقيت جالسة غير هنايا، ما وليتش كاع دخلت. انا غادي نخليكم هنايا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باش نكمل لكم الرحلة ديالنا والمسيره ديالنا، ونتمنى هادشي يعجبكم، تكونوا نتوما عشتوا معايا لحظات زوينة من هاد السفيره. تهلاو فراسكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.